أكد الدكتور أحمد البرعي وزير التضامن الاجتماعي أن الحكومة ستقصي كل من تلوثت يده بدماء المصريين أو من أشهر سلاحا في وجههم، موضحا أنه أمر نهائي ولا حديث في هذا الشأن لأنه يتعلق بالأمن القومي للمصريين. وقال البرعي خلال مؤتمر العدالة الانتقالية المساءلة والمصالحة اليوم إن جماعة الإخوان المحظورة اعتقدت أنها تستطيع فرض نمط معين على الشعب المصري وهو ما لم تفلح فيه. سنقصي كل من تلوثت يده بدماء المصريين أو أشهر سلاحا في وجه المصريين. هذه مسألة تتعلق بالأمن القومي وتتعلق بحياة المصريين، ولا حديث فيها ولا نقاش فيها. هذه مسألة تدل على أنه هناك أشخاص خرجوا عن الإجماع المصري والمصريين، وهي دي المشكلة اللي حصلت بيننا وبين الإخوان المسلمين.